السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف الحال؟ كنتمنى احوالكم تكون على خير وبخير ان شاء الله. كما كتشوفوا غنشارك معكم الغديوه ديالي النهار اليوم، كنتمنى يا ربي تنال الاعجاب ديالكم. غديوه كما كنقول لكم دائما بسيطة وعلى قد الحال وفي المتناول، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. بسم الله ندوزو للطريقة والمقادير. اولا ناخذ 3 الحبات ديال البطاطا، واحد نص ديال البصله، 3 البيضات. بالنسبة للعطريه التوابل عندي فيهم معلقه ديال المايزينا، معلقه صغيرة ديال الكمون، فلفله حمراء، ملحة، قزبر مدقوق حبوب والحار، ثومه، قزبر ومعدنوس. كناخذ البطاطا كنحكها في الحكاكه الغليظة، كنخليها واحد دقيقة ولا جوج حتى كتطلق الماء ديالها، كنعصرها، كنحيدها من داك الاناء وكنعصرها بيديا وكنحولها لاناء اخر باش كنحيد من هذاك الماء اللي فيها. وكنشلط داك النص ديال البصله رقيق، وكنشلط معاها واحد الفلفله رقيقه، وكنضيف التوابل، وكنضيف 3 ديال البيضات. كناخذ مقلة كندير فيها واحد الكمية ديال الزيت ماشي كثيرة، انا درت زيت نباتيه وزيت العود، وكنبدا كنقلي. بعد ما درت البيض ديالي عفوا، كنخلط التوابل مع البيض مع البطاطا، كنحصل على واحد الخليط اللي زوين ومشرمل على حقه وطريقه. صافي كنبدا في القلي، ما كتلتصق ما كتفرتس ما حتى شي حاجة كما كتشوفوا. من بعد ما كملت الكمية اللي عندي رافقتها مع الفلفله، اللي بغى يرافقها ب la sauce ديال مطيشه، انا رافقتها بشلاضه عادية بسيطة، بصله مطيشه فلفله مقطعه، طون حار. وكان هذا هو غدايا ديال نهار اليوم، بسيط على قد الحال وكتجي بنينه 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 بكل ما في الكلمة من معنى. كنتمنى تجربوها وكنتمنى من الاعجاب ديالكم، وانا كنصحكم باش تجربوها، غديوه صيفية. وهنا كنقول لكم بالصحة والراحة، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، في امان الله وحفظه.